السلام عليكم. قبل المشاهدة يا رجال، ولد عمي اللي ساعدني في تسجيل الأصوات قناته في الوصف، أتمنى منكم تروحوا تشتركوا عنده فضلا وليس أمرا، وما ودي أطول عليكم. نتمنى لكم مشاهدة ممتعة، ولا تنسى اللايك للفيديو والاشتراك في القناة وتعليقك الجميل. تحياتي لكم جميعا. يا عمليات أكثر من 250 سيارة من نوع شاص محملة بالرجال والعتاد في اتجاه المدخل المدينة. استلمت يا عسكري، وصلنا البلاغ مسبقا، سيتم التعامل مع تمرد المسلحين من العمليات إلى برق واحد. هل تسمعني أجب؟ أرسل يا منادي برق واحد. أبلغنا بآخر مستجداتك يا برق واحد. الوضع تحت السيطرة يا عمليات، وقمنا بنشر القوات في المكان المحدد، وسيتم التعامل مع أي طارئ. يا عمليات وصول الجماعات المسلحة وقريبين حاليا من المدخل. ولدي يا سراج، الوزير نشر قواته وعنده علم بتحركنا، والظاهر ما وده إيانا ندخل، والعساكر يا ولدي ما لهم ذنب، ما ودنا نسفك دمهم، ما ودي إياكم تسووا شيء من روسكم لين نتكلم معهم، وإن شاء الله ندخل بدون ما يسيل دم. احنا مشكلتنا مع الوزير ومع ولده. اقدم يا ولدي يا سراج، والله يعديها على خير. كلن ياخذ موقعه والتزموا بالأوامر. عندنا توجيهات بعدم دخول أي سيارة مسلحة. لازم ناخذ موافقة سيادة الوزير. مثل ما انت شايف المكان جدا مناسب لبناء المستشفى. يا سيادة الوزير، أمر طارئ، مدير الأمن على الخط. يا سيادة الوزير، الوضع بدأ يشكل خطورة على أمن واستقرار المدينة. مجاميع قبلية تتبع الشيخ مناع تصل الآن مدخل المدينة. تعاملوا بقوة مع المجاميع المسلحة، يجب إخماد أي تمرد يقوم به الشيخ مناع. وش اللي قاعد يصير يا مستشار؟ سنرسل لكم التعزيزات، وعليك تحمل كافة المسؤولية يا مدير الأمن. خذ جوالك، تابع الوضع وبلغني بأي مستجدات. علم يا سيادة الوزير. انصرف. اسمعني زين يا عسكري، احنا ما جينا نعتدي عليكم ولا ودنا منكم شيء، احنا مشكلتنا مع ولد الوزير، ودنا ناخذ حقنا منه، وانتم مالكم ذنب في اللي قاعد يصير. انا هنا قايم بواجبي، وعندي اوامر بعدم دخولكم المدينة. واجبك يا عسكري على عيني وراسي، لكن اللي سواه ولد الوزير، اللي سواه فينا ولد الوزير باطل، واحنا والله ما نسكت عليه، وحقنا بناخذه. وكانكم معنا تقولوا ربال موقف مكانك وزير ولا شوي، لان مطلبنا مطلب حق وانتم عارفين ذا الكلام، والحين ودنا ندخل. إن سمحتوا لنا بيض الله وجهكم ومنعتونا، يلا الخير. خذ رجالك وعود وراك، أنا عندي أوامر واضحة، وإن كان لك الحق عند الوزير بتاخذه بالنظام والقانون، ما هو بالسلاح. اللي شوفه يبه ما فيه فايدة نتفاهم ونقنعهم بالكلام. احنا سوينا اللي علينا يا ولد. وقف مكانك. قبل الحرب بهذه الحلوس، هاي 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 بالمدرع دوس فوق الخصم دوس، هاي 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 وسقي الأعداء من مر الكروس، وسقي الأعداء من مر الكروس. المنايا حلقت والموت تحول، والمجاهد في سبيل الله تقدم، والرصاص من زاد مجروحها تكلم، والرصاص من زاد مجروحها تكلم. كن بدمك للوطن والدين جاد، هاي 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 فيك تحت حطمت كل البيوت، هاي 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 في سبيل الله روحنا للجنان، في سبيل الله روحنا للجنان. حذروا الراية تملوا خلفيانك، تحذر يا عدو ولا صوت البنادق، نتي الأعداء ونكل الحقائق، نتي الأعداء ونكل الحقائق. انطقتي عن شموخي وارتفاعه، هاي هاي هاي
يا سيادة الوزير وصلنا المكان المحدد، كل القوات تم نقلها للمستشفى ما بين قديل وجريح. وش قاعد تقول أنت؟ يا سيادة الوزير جماعة الشيخ مناع وين راحوا؟ ما في أي تواجد للمجاميع القبلية يا سيادة الوزير. اسمعني يا عسكري، جماعة الشيخ مناع مشكلتهم مع ولدي، الآن خذ كل قواتك وتحركوا لهنا. كل القوات تتوجه إلى بيت الوزير. خلني اتصل واطمن، يا خوف يصير اللي في بالي. ها خبرني وش الوضع؟ وين ولدي؟ طمني عليه. يطمن ولا تشغل بالك يا سيادة الوزير، ولدك بخير ومستانس وما حولها أي شر. والحراسة وش وضعها؟ نشرتهم على البيت مثل ما علمتك. كل القوات في مواقعها، لا تشغل بالك بشيء. أصوات اشتباكات في الخارج، داهمونا يا سيادة الوزير. خذ ولدي واطلع أنت وياه من خلف البيت، ولدي لا يصير له شيء. تعال معي يا خالد، الجماعة تدور عليك، لازم أطلعك من البيت. وش اللي قاعد تسويه يا سيادة الوزير؟ كيف تستغل منصبك لحل مشاكل؟ هذا اللي قاعد تسويه خطأ كبير، أنا مستحيل أسكت، لازم تتحاسب، لازم أشوف لك حل. وينك يا سراج؟ ما تدع على سراج. يلا يا رجال اسحبوا اسحبوا. معك مستشار وزير الداخلية، حولني الآن على رئيس الوزراء، الوضع خطير وعاجل يخص فساد وزير الداخلية. يا رجال قبل ما تجي الشرطة ولن على موتره. ويلي عليك يا ولد، وش اللي عملوه فيه؟ لكن والله ما ينجوا فعلتهم فيه. كيف يتجرى الشيخ مناع وجماعته يهدروا دمه؟
لكن والله لا يدفع الثمن غالي، والله ما خليها لهم. رحمة الله عليك يا ولد. لازم تجي معنا يا ابو خالد. صدر قرار باعتقالك ومحاكمتك عسكريا بتهمة استغلالك لمنصب وزير الداخلية، تغاضيك عن جريمة ولدك والدفاع عنه سببت في خسائر بشرية من رجال الامن في اشتباكاتهم مع رجال القبائل. انت الان رهن الاعتقال يا ابو خالد، خذها يا عسكري. غبر سنين هو الفرقات ما خافوا قهوة دمعه يذرفه حدته دنيا هي سلاوه قلبه حزين هو الهم ومصل فمه تحزمه ومعكفه واخر احزاني. بيض الله وجهكم يا رجال وما قصرتوا. صحيح ان احنا خسرنا بعض رجالنا والبعض منهم مصابين، لكن ردينا اعتبارنا واخذنا حقنا من ولد الوزير. يا شيخ مناع، يا عم الشيخ، يا عم الشيخ، إسراج واللي معه لفونه يا عمي.